قصة حصلت في فلسطين، قصة عمرها يمكن أكثر من 30-40 سنة. مجموعة من طلاب جامعة النجاح في نابلس عندهم مجلة جامعية، مجلة حائط، سمعوا عن معمر في الخليل. وقت القصة كان عمر هذا المعمر 120 سنة، تخيلوا. يعني القصة أنا سمعت القصة قبل حوالي 15-20 سنة، قالوا لي قبل سنوات عدة، كانها صارت بالثمانينات والسبعينات، يعني هذا مولود قبل الحرب العالمية الأولى بحوالي 60 سنة. فكان معمر في الخليل عمره 120 سنة، فأحبوا أنهم يقابلوه، يعملوا مقابلة خاصة لأجل هذه المجلة الجامعية. راحوا مجموعة من الطلاب من نابلس، حملوا حالهم راحوا على الخليل، جلسوا معاه سين جيم ايش الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية وسايكس بيكو وشو صار قبلها وبعدها والثورة البلشفية، كنز 120 سنة وبصحته ما شاء الله وبوعيه. حملوا حالهم بدهم يقوموا، وإذ بتفاجئوا، عفوا واحد من الإخوة الطلاب هيك ربنا ألهمه بسؤال، بيقول له حجي بس سؤال هيك خطر على بالي، ايش أغرب قصة سمعتها في حياتك؟ قال له يا ابني ليش ما تسألني عن أغرب قصة عشتها في حياتي، مش شفتها مش سمعت فيها. قال والله أحسن وأحسن. قال لهم اقعدوا، فرد جلسهم هذا المعمر الخليلي، جلسوا قال لهم يا أولادي الله يحفظكم، لما كان عمري 70 سنة تخيلوا يعني قبل 50 سنة قال لما كان عمري 70 سنة توفيت زوجتي الله يرحمها، عمري 70 توفيت زوجتي، كان عندي 10 من الأولاد ذكورا وإناثا. تخيلوا عمره 70 وعنده 10 من الأولاد، يعني يمكن الصغير فيهم عمره 40 سنة. فقال توفيت زوجتي الله يرحمها، دفناها وجلسنا فترة كذا، قال فاشتم أولادي إني أنا عم بفكر بالزواج من وحدة أخرى، فلأنه ما عندي ناس، أنا جالس لوحدي، بدي وحدة تقاويني تدير بالها علي إلى آخره. طبعا نسيت أحكي لكم إنه هذا بين قوسين كان من ملاك الأراضي في الخليل، عنده دنومات إلها ما تعد. بقول فلما سمع أولادي أو حسوا شموا ريحة إني أنا عم بفكر بالزواج، اجتمعوا ال10، ركزوا يا من تظن إنه المال بتملكه والرزق بإيدك، اجتمعوا ال10 عند والدهم، فهموه بلغتنا العامية بالمشرمحة، فحكي له يعني لا تروح لبعيد يا خالي، تفكرش يابا ايش يابا ما تحلمش اذا احنا ال10، طبعا بطريقة غير مباشرة، انه يابا ما هينا موجودين جنبك يابا، وهي بمراتب تطبخ لك وانا بدير بالي عليك ورايحين، يعني احم اذا احنا ما وقفنا لك بالعرس وما مشينا مين بده يمشي لك، تحلمش. عينهم وقلبهم وين؟ على الدنوات، بدهمش يجي وحدة ثانية تخلف لهم على قولتهم صراصير ويشاركوهم في الورثة، فيابا هينا واحم تحلمش، فمنعوه. بقول لهم يا جماعة فعلوا في هذا الفعل، منعوني من الزواج، وصلت لل80 بعد 10 سنين، هذا الكلام صار على 70، عنده 10 من الذكور والإناث، منعوه من الزواج. بقول وصلت 80 وال10 من أولادي وبناتي تحت الأرض، دفنتهم بيدي، كل متوسط 12 شهر يموت منهم واحد، ميت موت طبيعي. قال فمات ال10 كاملين، اللي عمره 45 واللي عمره 50 واللي عمره 36 ماتوا ذكورا وإناثا بإيدي، قال دفنتهم حطيتهم تحت الأرض. على 80 تزوجت، قال فرزقني الله من الزوجة الثانية ب10. تخيلوا على 80 تزوج ورزق ب10. عم بحكي لهم القصة وعمره 120 سنة، يعني أكبر أولاده إذا خلف أول ما تزوج عمره حوالي 40 سنة من الثانية، بعد 40 سنة من وفاة ال10 من الأولى. فتخيلوا هذول اللي إجوا منعوا والدهم من الزواج بحجة إيش؟ بقصد إيش؟ الدنومات، الرزقة، الفلوس، ما هي إلنا، إلك مين يا حبيبي؟ إيش اللي تملكه؟ والله يا إخوة أنا من كثر القصص اللي عندي كان نفسي حتى أوصل لمرحلة لو ضيق الوقت إني بس أضلني أحكي حتى ما أفتح مجال، من كثر ما الإنسان بده ينفجر من منع الحق. المال رزقة، اصحك تفكرها، أنت مؤتمن على المال، فاتق الله سبحانه وتعالى. وأختم لك أخي الكريم،